بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التمرين ديال اليوم إن شاء الله. كنا في التمرين السابق شفنا MSG Box. اليوم غادي نشوف وحدة بحالها حتى سميتها Input Box. غير هي كاين الفرق بيناتهم. نذكر ب MSG Box ديال البارح، ندير واحد لابوطون. قلنا MSG Box تنكتب مثلا واحد لا فاريابل A إيكال MSG Box بارونتيز. قلنا هنا تنكتب الرسالة ديالي لو ميساج. من بعد هنا كنختار سواء لي بوطون لي بغيت، سواء يعني لي ميساج اكسكلاماسيون ولا كذا، مثلا اوكي كانسل. من بعد كندير لو تيتر ديالي وتنسد البارونتيز. دونك قلنا هذه هي MSG Box ودرنا التيست. دونك هكا راني نجيب هذه هنايا. فوالا. دونك لو تيتر ديالي هو هذا، في بي اوكي كانسل هما هادو، لو ميساج ديالي هو اللي تكتب في الوسط هنايا. اذا اليوم غادي نشوفوا input box. الا رديتو معايا البال في MSG Box ما يمكنش ليوتيليزاتور انه يدخل لي دوني. بحالاش؟ راه عرفتوا الفرق؟ شكون هو الفرق قلنا ما بين التكست بوكس واللابل؟ اللابل والتكست بوكس. التكست بوكس كتمكن ليوتيليزاتور انه يدخل. شوفوا معايا فاش كنكزيكوتي البروغرام، سي بوسيبل ان ليوتيليزاتور يكتب في التكست بوكس، ولكن ما يمكنش يكتب في اللابيل. ياك بعدا لاحظتوها؟ ما يمكنش اللابيل ديالك انت داك اللي قاد البروغرام هو اللي تيكتب فيها، على العكس ديال التكست بوكس. سي لا ميم شوز. MSG Box يعني نكتبها هنايا باش تبقاو ديما نتفاهموا. MSG Box بحالها بحال اللابيل، كتعطي ان ميساج بحيث ان ليوتيليزاتور ما يمكنش يدخل حتى معطيات. العكس ديال input box. input box دايره بحال تكست بوكس، ممكن هي تدخل فيها لي دوني. دونك حنا اللي نديرو البروغرام في وسط كوموند 2، دوبل كليك على البوطون كوموند 2، كندير عاوتاني واحد لا فاريابل السانتاكس ديالها بحال MSG Box، وندير input box. فوالا. هنا كنكتب مثلا السؤال اللي بغيت نسول الاخر، مثلا ما هو اسمك؟ مثلا ما هو اسمك مثلا. هنايا كندير لو تيتر ديالي مثلا سؤال وتنسد لا بارونتيز. شوفوا معايا. دونك MSG Box هي هذه. input box شتو كي دايره؟ لو تيتر ديالي السؤال هو هذا، هنا لو ميساج ديالي ما هو اسمك، وتيعطيك واحد لا زون دو تكست بحال زون دو تكست بحال التكست بوكس. هو ديما تكون فيها اوكي وانيولي بار ديفو ما هو اسمك، وكتدخل المعطيات ديالك انت هنايا. وممكن دابا هاد المعطيات اللي دخل اليوتيليزاتور نستعملها هنايا. داكو. مثلا غادي نحيد هاد العربيه هذه باش تبان لكم واحد القضيه. هنا نكتب مثلا لا كيستيون، وهنا سي لو تيتر. فوالا input box. فوالا لو تيتر الفوقاني ديال input box كتكتبو هنا، ولا كيستيون كتكتبها هنا وكتبان هنا. مثلا حنا بغينا مثلا نسولوه كي طون نو مثلا، وقلنا كنقول له ما هو اسمك من فضلك. ولا نجرب. ولا ما هو اسمك من فضلك. انولي. دابا مثلا بغيت نشوف الا كان مثلا الاسم ديالو هو كذا يتيكزيكوت البروغرام، الا ما كانش. ولا مثلا ندير واحد القضيه اخرى، هي مثلا قضيه ديال مود باس. كما قلت لكم هذيك المره البروغرام تنجي حتى حداكم وتنبدا نقدي لها ما صدقش ليا، ندابز انا وياكم نلقاوه. مثلا مود باس. دوني المود باس. الا عطيتي المود باس كوريكت يجوز، درتي عطيتيه غلط يخرج صافي. اشنو خصني ندير؟
إلا كان تبع معايا بحال الدارجة، إلا كان المود باس يساوي كذا فدير كذا، ما كانش كيساوي كذا فدير كذا. شكون هي هذه؟ هي اف دائما، هي كتعطيك اختار سي كذا دير كذا، سي نون دير كذا. اف هذيك هذه ايكال، وكتكتب المود باس ديالك اللي بغيتي مثلا مثلا دان. حنا شنو نديرو؟ دان غيكتب لينا هاد ام اس جي بوكس مثلا، يديرنا ام اس جي بوكس دان. وفاش كتكون ام اس جي بوكس نورمال، يعني فاش ما تيكونش فيها لي زوكي ولا كذا، ممكن دير هكا سي با لا بير دير لا فاريابل. فاش يعني كتحيد ام اس جي بوكس لو تيتر ديالها وكتخليها نورمال، سي با لا بير دير لا فاريابل ديالها، باش ما يتخلطوش لنا هاد لي زا هنايا. دونك غادي ندير هنا بي اف بي ايكال فوالا ايكال ذان ام اس جي بوكس ايلز ام اس جي بوكس اخرى كود ايروني، يعني الكود ديالك خطأ. وهنا غادي يقول لك تري بيان تري بيان. هنا ما ننساش دائما اند اف دائما، حيت تكون اف ضروري اند اف، حيت تكون بريفايت سوب ضروري تكون اند سوب. اكزيكوتي بروغرام input box دوني المود باس. سيبوزون درت انيلي بعدا، سيبوزون درت انيلي تيقول لي كود ايروني، واخا درتي انيلي كتعتبر انك ما جاوبتيش على السؤال. input box غلط في الكود، اوكي كود ايروني input box. دابا كتبت لي اوكي تري بيان. شتي بالتالي هنايا يعني كتحكم يعني في لي دوني اللي كيدخل لك اللي هي بي ايكال، وانت كدير المود باس ديالك اللي بغيتي هنايا. يعني هذه هي الصراحه input box. input box كتعطي لا بوسيبيليتي ليوتيليزاتور باش انه يدخل لي دوني، وانت كتهز دوك لي دوني وممكن تلعب عليهم. مثلا ممكن تقول ليه دوني فوتر نو، شوفوا معايا دوني فوتر نو s'il vous plaît. صافي virgule le titre c'est titre، خليني titre باش يبان لكم ياك. وهنايا الا بغيت نحيد مثلا هاد لا كونديسيون هادي غادي يعطي لو نون ديالو، بغيت داك لو نون افيشي ليا في التكست 1. اش غادي ندير؟ غادي نقول ليه هنايا تكست 1 بوان تكست ايكال بي، صافي ايكال هذاك الشيء اللي دخل هو هنايا في انبوت بوكس. دونك هنايا دوني فوتر نون سي فو بلاي فوالا، عاودي يكتبوا لي هنا. بغيتو يكتبوا لي في اللابيل غادي نقول ليه لابيل 1 بوان كابشن ايكال بي، دوني فوتر نون s'il vous plaît فوالا. تكتبوا في اللابيل وكتبوا هنايا. بغيتو يكتبوا في لو تيتر ديال لا فورم 1 بوان كابشن ايكال بي. نيكزيكوتي donnez votre nom s'il vous plaît TLM اوكي فوالا. TLM في النون ديال لا فورم، TLM في لابيل، TLM هنايا. بغيت يكتب ليا لو نون في البوطونه كيفاش ندير؟ بغيت هاد انبوت بوكس تبدل تولي مكتوبه فيها داك الشيء اللي دخل هو، غتوليه كوموند. حيت شكون هي سميتها البوطونه؟ سميتها كوموند 2. غتقول لي باش عرفت هو انا فاش سيليكسيونيتها هنايا كنمشي لو نون في بروبريتي كنلقى لو نون هنايا فوالا. كوموند 2 بوان اشنو كابشن ايكال بي. وندير حتى كوموند 1 ديك البوطونه الاولى كوموند 1 بوان كابشن ماشي كنسل كابشن الله يهديك يساوي بي فوالا. دونك اكزيكوتي البروغرام فوتر نون سي فو بلاي. ردوا معايا البال البوطونه سميتها ام اس جي بوكس، هذه انبوت بوكس مكتوبه هذه في التكست غادي نكتب فيها لابيل غادي نكتب فيها فورم تي ال ام فوالا تي ال ام صافي. فبالتالي انبوت بوكس كتصلح لينا. ممكن مثلا دير فيها مسابقه ثقافيه،
التمرين مثلا ممكن تخدم دابا انت دير فيها مسابقه ثقافيه، كاين لي نون دو كذا تقول لي اف هذه مثلا كان الجواب صحيح زيد نقطه، ما كان صحيح مثلا كذا. نديروها انا وياكم دابا. طيب نديروا مسابقه ثقافيه، نحيدوا هادشي كامل. وممكن هاد انبوت بوكس ديرها بلا لا فورم، سي با لابيل كاع لا فورم، يعني سي با لابيل لي بوطون، دوبل كليك على لا فورم غادي نبروغراميو في لا فورم. حيت شوفوا معايا اش درنا قبيله فاش كانت البوطونه، فاش كنا كنديروا انبوت بوكس نديروا ا ايكال انبوت بوكس باغ اكزومبل. هنايا حتى تنكليكي على البوطونه عاد كتبان انبوت بوكس. انا بغيت تبان انبوت بوكس ديريكت بلا ما نكليكي على البوطونه. اشنو خصني ندير؟ ماشي خصني حتى تنكليكي على البوطونه، لا، حيت لا فورم تبان. دونك كنقول ليه هنايا سواء كنجي هنا كنكليكي على لا فورم، سواء كنجي هنا كندير دوبل كليك على لا فورم باش يعطيني فورم لاود. تنهز هذا الميساج نحطو هنا، تنسيبريمي هذا فوالا. دونك حيت فورم لاود يعني حيت لا فورم تبان قبل ما تبان كاع، غير تبيت تيليشارجا يسولني. شوفوا معايا دونك تيعطيني انبوت بوكس باقي ما بين لي لا فورم. شفتوا الفرق؟ تيعطيني انبوت بوكس باقي كاع ما بانت لا فورم، عاد كندير هكا كندير اوكي عاد كتبان لا فورم. داكوغ. دونك حنا مثلا ممكن نديرو مسابقه ثقافيه سي با لابيل كاع باش تبان لا فورم ديالنا. كيفاش؟ شوفوا معايا. دونك غادي نديرو انبوت بوكس ونقول لي مثلا تاع نديرو مسابقه ثقافيه سهل 1 بلس 1 يقال شحال. غادي نقول لي اف ا يقال 2 ياك، واحد زائد واحد يساوي جوج. دان اي يقال تقول شنو هاد اي هي مثلا عاوتاني نكتب مثلا سكور واحدة فاريابل ماشي مشكل. سكور يقال 1. وخصني في الاول نديكلاري نعلم بان سكور يقال 0. السكور دابا يساوي 0. دابا غادي يجي شوف تبع معايا بحال الدارجه، غادي يسولك غادي يقولك واحد زائد واحد يساوي شحال، انت اللي تجاوب. الا كان الجواب يساوي جوج فالسكور يساوي 1. else سكور ايكال اش 0 غيبقى 0 عند اف. غادي نبدا نعاود بحال هذا البروغرام كوبيي كولي عاوتاني واحد انبوت بوكس اخرى كوبيي كولي فوالا. هنا خصني نبدل ديك ا عاوتاني ندير بي ونقول لي مثلا 1 زائد جوج يساوي شحال. وهنا غادي نبدل ا ندير بي فإلا كان يساوي 3 سكور يقال 1. دابا هنا وقع لنا واحد المشكل بعد غادي نشوفوه صافي. في الاخر اشنو نقول ليه؟ غادي نقول ام اس جي بوكس اشنو يوريني سكور. السكور هذا غير باش يعرفوا بانه سيت اون فاريابل. هنا نبداو شويه ديال البروغراماسيون. خصك في الاول ديكلاريه بانه سيت اون فاريابل. خليوها حتى من بعد. دونك 1 بلس 1 يقال كومبيان يقال 1. اوكي 1 بلس 2 يقال كومبيان يقال 1. شحال السكور ديالي؟ 0. علاش؟ حيت ما جاوبتش. طيب ممكن هنا ندير ليه شوفوا معايا الا درت اند ما غاديش كنبقى نشوف لا فورم. الا درت اند دونك 1 بلس 1 يقال كومبيان يقال 2. 1 بلس 2 يقال مثلا 1. نغلط. شحال السكور ديالي دابا؟ 1 0. علاش؟ جوستومون لان هنا كنقول ليه سكور يقال 1. هو شنو تيدير؟ هو تبع معايا سكور دابا شحال. تبع معايا شوف هنا بعدا غلط. هي واش ما تبعتيش معايا؟ خصك تبع معايا تقول لي راك غلطتي في السكور قولها لي. حيت راه الاورتوغراف ضروري خصك تبقى عاقل على ان السكور تبدا تكتب بنفس الطريقه. داكشي علاش قبيله انا في الاول كتبت اي باش نسهلها لي باش ما بقاش نغلط. اما انا كل مره دابا الا بقيتي كتكتب الجمله راه ممكن كتكتب هنايا لا نوت دو المسابقه الثقافيه ما نعرف شنو، ولكن انت دي فاريابل ديما عاود ديرهم صغار باش ما تلفش. برا دي ميساج بوكس اي وريني اي صافي فوالا. دونك هنايا اشنو تيدير؟ يساوي في الاول تيقرا دابا البروغرام شنو كيدير؟ تيقول بريفيت فورم لو تيبغي يشعل سميتو يقول اي على 0 صافي. دابا هو في الذاكره ديالو اي يساوي 0 يساوي تيعطيك
input box تيوريك 1 زائد 1 تيتسناك تتجاوب. كتعطي الان انت مثلا 2 مزيان، اذا ا يساوي 2 اش كيدير؟ اي يساوي 1. دابا ا اي يساوي 1 تيجي هنا تيقول لك ب ايكال ام اس، يعني input box 1 بلس 2. الا غلطي اشنو كيدير؟ تيقول اي يساوي 0، ما تيبقاش يحسب لك النقطه الاولى. دوك شنو خصنا نديرو في نظرك؟ غادي نقول ليه هنا اي بلس 1 وهنا اي بلس 1 وهنا اي بلس 0. اي بلس كيفاش؟ تقول لي علاش؟ نشرح لك. هنايا وتبع ما مزيان، غادي نديروا الاحتمالات، حيت دابا البروغراماسيون شكون هي البروغراماسيون؟ ما هي الا احتمالات. كتبقى حتى تسيبوزي ان هادي وقع كذا واللي وقع كذا. غادي نحاول نضم لك هادشي باش يبان لك مزيان، باش تستطيع تتبع معايا. فوالا هكا هذا مزيان. فوالا ما تقلقش، ما كتزعف ولا شي حاجه، تبع معايا الله يجزيك بخير. واخا وتابع على شنو كاين. غادي نسيبوزيو من الاول ايكال 0 ياك مزيان. سولك نفترضوا انك جاوبتي، ياك افترضوا انك كتبتي يساوي 2، دونك اي يساوي اي بلس 1. شحال كتساوي اي؟ يساوي 0. راك عقلنا على في الاول تساوي 0، اذا 0 زائد 1 يساوي 1. اذا باش شحال كتساوي عندنا؟ اي يساوي 1. فاش بغيت دير ان كومونتير، شكون هو ان كومونتير؟ ان كومونتير في وسط البروغرام كتبغي ما تكتب ان كومونتير بحيث ان ما ياثرش في البروغرام. كدير لي هاد الشرطه هادي، هاد الشرطه راه كتولي كتكتب بالخضر، هادشي مكتوب بالكحل وهادشي بالزرق وهذا كيتكتب بالخضر، سيتادير ان كومونتير صافي. دونك اي ايكال 1. دابا سيبوزينا بان جاوبتي صحيح، اذا اي ايكال 1. جا السؤال الثاني قال لك انبوت بوكس وكتب لك 1 زائد 2. سيبوزينا جاوبتي صحيح يساوي 3. اشنو يهز واحد اي يقول لها تساوي اي زائد 1. شحال كتساوي اي؟ ما بقاش كتساوي 0، تساوي 1. فهمتي؟ حيت مراد البروغرام راه اي تساوي 1. اذا 1 زائد 1 2، اذا تي امبريمي لك 2. دابا سيبوزينا انه جاوبتي غلط في الاول، قال لك 1 زائد 1 وكتبتي يساوي 7. اذا اي يساوي اي زائد 0. شحال هي اي الاولى؟ هي 0 زائد 0 هي 0. شحال اي هنايا؟ هي 0 مزيان. السؤال الثاني نسيبوزينا انك جاوبتي صحيح، 1 زائد 2 تساوي 3. اي شحال كتساوي؟ تساوي 0 زائد 1 هي 1. هي امبريمي 1. سيبوزينا جاوبتي غلط، اي يساوي اي زائد 0. اي يساوي 0 0 زائد 0 يساوي 0. اجي نجربوا واش صحيح هادشي ولا ما صحيحش. اذا دابا غادي نمشي في الاول نغلط، ثم نمشي صحيح، ثم نصحح ونغلط. صافي تفهمنا؟ باش تشوف البروغرام ديالي واش ناجح ولا ماشي ناجح. حيت فاش كدير البروغرام ديالك كتبقى تجرب جميع الاحتمالات. قال لك فاش تبيد البروغرام الناجح هو اللي خصك دير فيه جميع الاحتمالات. خصك تيبوزي انت انك ليوتيليزاتور ضبع بكل خصل، يعني جميع الاحتمالات ممكن يديرها باش البروغرام ديالك ما يتبلوكاش. صافي. اذا 1 زائد 1 شي واحد بسطل يساوي 1. راك 1 زائد 2 يساوي 1. شحال السكور ديال هذا؟ 0 مزيان ياك. هو خرج اكزيكوتي عطيني البروغرام. 1 زائد 1 دابا شي واحد ذكي يساوي 2. 1 زائد 2 يساوي 3. شحال السكور ديال هذا؟ 2 النقط. فوالا. واحد اخر دابا غيجاوب على الاولاني وما يجاوبش على الثاني. 1 زائد 1 يساوي 1 يساوي 2. 1 زائد 2 يساوي 2. غلط. شحال السكور ديال هذا؟ 1. شتي واحد اخر ما يجاوبش على الاولاني ويجاوب على الثاني. 1 زائد 1 1. 1 زائد 2 3. شحال السكور ديال هذا؟ 1. شتي دابا ممكن نقول ليه مثلا هنايا نزيد ندخل شويه ديك عاوتاني واحد اف باش تلف مزيان. انا بغيتك تتلف مزيان. ممكن تقول لي اف i inférieur à 2 then اكتب لي هنايا تري بيان. يقول ليه انا نقول ليه هنايا اف اي ايكالا داكور بلاتي عاب شويه عليك الفي بي بلاتي نقول ليه يساوي تري بيان else
MSG box pas mal and if. اشنو قلت لنا؟ فهمتي؟ اذا كانت اي تساوي جوج يعني نحصل على جوج النقط يقول لك تري بيان. هنا ممكن ندير واحد الطريقه كاع، شوفوا معايا فوالا باش ما بقاش نكتب هاد ايلز واند اف. غادي ندير واحد الطريقه اخرى ديال اف. وريتكم دابا الطريقه الاولى ولفتوها، دابا الطريقه الثانيه. شوفوا معايا الطريقه الثانيه. قلت ليه الا كانت اي تساوي واحد اش جوج، الا حصل على نقطه، الا حصل على جوج نقاط، ولا حصل على صفر نقطه، شنو يقول ليه؟ هنا مثلا نكتب ليه كسول، ونكتب ليه مجتهد، ونكتب ليه متوسط. صافي. دونك الا حصل على جوج نقاط كتب ليه مجتهد، كحصل على واحد كتب ليه متوسط، حسب على صفر يكون ليه كسول. نتخيلوا نشوفوا الكسول، واحد كسول، شتي. دابا نشوفوا المجتهد، واحد زائد واحد جوج، واحد زائد جوج ثلاثة. مجتهد، شوفوا شحال متوسط، يجاوب على واحد ما يجاوبش على الاخر. واحد زائد واحد جوج، واحد زائد واحد متوسط، شتي. وبالتالي هنايا يعني اف كتستعملها وكتختصر عليك داكشي ديال ايلز واند اف وكذا. وممكن تخدمها بطريقه عاديه، كدير وحده فوسط وحده اف فوسط كذا فوسط كذا فوسط كذا، اف انفيريور ا 2 انفيريور ا 1 ايكال 0 اكسيتيرا. دونك شفنا في التمرين ديال اليوم كيفاش نستعملوا انبوت بوكس. انبوت بوكس ماشي بحال ام اس جي بوكس. ام اس جي بوكس هي كتعطي ان ميساج، ولكن انبوت كتعني كتسنى من اليوتيليزاتور يعطيك شي حاجه دي دوني اللي انت محتاجهم، بحيث داك تهز داكشي انت اللي محتاج وكتستعملو. ممكن كيما قلت لك دير بها مسابقه ثقافيه مثلا، وفي الاخر تعطي السكور ديالو. ممكن مثلا تستعملها انك تقول لي دوني فوتر نون، دوني فوتر برينون، نيميرو التليفون، دير واحد الكارني وتونجستريهم. ممكن تقول لي مثلا دوني مثلا كذا وكذا، يعني ممكن دير ان ميساج، ممكن دير ان ديالوج، ممكن دير بحال الشات. داكور بحال الشات. مثلا يدخل لك الا قال لك بونجور قول ليه بونجور. اف مثلا انبوت بوكس داك لا فاريابل ديالها تساوي بونجور، قول لي بونجور تنايا. ولا قال لي السلام عليكم قول وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته كذا وكذا وكذا اكسيتيرا. اذا نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه. بدات البروغراماسيون شويه كتصعب عليك بعدا، بدات شويه كتعقد، لكن ان شاء الله هادشي مع الممارسه. احسن حاجه كنصحكم بها ان شاء الله في هذه الدروس هي انكم حاولوا ما امكن انكم تطبقوا. غير تكمل دابا هذا، سد الفيديو، حل في بي وطبق هادشي ليك بلا ما تشوف الكود، بلا ما تشوف هادشي. حاول انت تبروغرامي وتغلط، ماشي مشكل، وتغلط ماشي مشكل، وتغلط عاد ترجع للفيديو، عاد تكوبي هذا وكذا وكذا. غادي تلقاو مع الفيديو هذا التمرين هذا اللي اونجستري وغادي نعطيه لكم. فبالتالي حاولوا ما امكن انكم يعني تطبقوا. هذه هي احسن طريقه واحسن وسيله باش انكم تستافدوا في البروغراماسيون. اذا نسمحوا لي طولت عليكم بزاف. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.